السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم مع فيديو جديد وفتح صندوق لموبايل سامسونج جالاكسي A51. إن شاء الله التليفون دوت يا جماعة طبعا يعني هو أول تليفون ينزل بالشاشة السوبر أموليد اللي هي بالثقب الصغير اللي زي اللي على الشاشة ده، وهنفتحه دلوقتي نوريه لحضراتكم هنقول برضو مواصفات سريعة كده عنه. تمام. طبعا الكاميرات بتاعته جايه افضل طبعا بكتير من اللي قبل كده، حاجه بسيطه يعني مش افضل قوي يعني، لكن فرق بسيط قوي بينه وبين الاي 50 اللي قبل كده. الجهاز ده جاي بمعالج اكزينو 9611 ثماني النواه طبعا بتكنولوجيا ال10 نانو. التخزين بتاعه الجهاز نازل طبعا باصدارين، في 128 جيجا التخزين الداخلي الذاكره الداخليه، و6 جيجا رام او 8 جيجا رام. الاصدار اللي معانا ده اللي هو ال6 جيجا رامات. تمام اهو دي الحاجات بتاعته، دي مواصفاته اهي. 6 جيجا رامات و128 جيجا الروم اللي هي الداخليه بتاعته. الكاميرا الخلفيه بتاعته جايه ب 48 ميجا بكسل، كاميرا محترمه، والاماميه 32 ميجا بكسل. برضو هنبقى نستعرض الحاجات دي مع بعض، نفتح الجهاز كده مع بعض ان شاء الله ونشوف محتوياته، وان شاء الله نبقى نعمل فيديو منفصل طبعا عن ادائه وتجربته مع الالعاب والكلام ده كله، مميزات وعيوب وكده. بسم الله الرحمن الرحيم. ده طبعا الكرتونه بتاعته هنا الدبوس المعدني اهوت، لو مش شايفينه اهوت، مع الكتيب بتاعه هنا اهوت. ده الكتيب جوه اهوت معاه الدبوس المعدني. اول حاجه بتقابلنا طبعا الموبايل في كيسه دوت. تمام. هو اللون طبعا اللي هو السيلفر ده اللون اللي معانا النهارده. هو يعني يعتبر بشكل كبير هو شبه الاي 71 طبعا، زي ما انتوا كنت عملت انا كام فيديو طبعا على الموبايل الاي 71 اهوت يا جماعه. ده شكل الموبايل بتاعنا. تمام. طبعا هو من البلاستيك، التليفون ده من البلاستيك، ودلوقتي هنتكلم عليه بعد كده، بس نستعرض بقيه مكونات العلبه الاول. طبعا هيقابلنا الشاحن ال 15 واط، شاحن سريع طبعا، جهاز بيدعم الشحن السريع. تمام. دوت الشاحن. الهاند فري بتاعته، سماعات الهاند فري اهيت. وكابل الشحن، كابل اليو اس بي بتاعه الشحن طبعا من نوع تايب سي يا جماعه، يعني شحن سريع جدا. تمام. ده الكابل بتاعه. ودي محتويات العلبه بشكل سريع كده. ونرجع تاني للموبايل بتاعنا المحترم سامسونج جالاكسي A51. الموبايل دوت يا جماعه 4 كاميرات خلفيه زي ما انتم شايفين اهمت، مع فلاش ليد. تمام. الكاميرات بتاعته الخلفيه دي 48 ميجا بكسل، هم 4 كاميرات طبعا، 48 و12 و5 و5 ميجا بكسل. تمام. الاماميه بتاعتنا 32 مع ثقب صغير في الوش كده. تمام. التخزين بتاعه زي ما قلنا 8 جيجا 6 جيجا رامات و128 جيجا بايت ذاكره داخليه، وتقدر تحط له ذاكره خارجيه لحد 1 تيرا بايت، يعني 1000 جيجا بايت تقدر تحط له ذاكره خارجيه. وده بيشتغل الحاجات دي بشكل منفصل، يعني هو له مكان منفصل عن الشرايح، يعني هو بيشتغل بشريحتين الSIM من نوع نانو طبعا. بيشتغل مع في مكان مخصص للميموري، كارت الميموري الخارجي. تمام. البطاريه بتاعته يا جماعه 4000 ملي امبير. هي طبعا كنا نتمنى تكون اكبر اقوى من كده يعني، لكن هي الى حد ما كويسه طبعا. الشاحن بتاعه زي ما قلنا 15 واط. الاندرويد بتاعه بنظام 10 احدث واجهه للسامسونج اللي هي وان يو اي 2. وزن الجهاز يا جماعه حوالي 172 جرام. الجهاز مصنوع كله من البلاستيك، وطبعا يعني الى حد ما حاجه متينه ممتازه، كويس جدا بالنسبه للفئه السعريه اللي احنا بنتكلم فيها. تمام. فطبعا ده الجهاز بتاعنا. طبعا الموبايل بيدعم تصوير طبعا الفيديوهات ال 4K بدقه 2160 بكسل، وبرضه تصوير بدقه فول اتش دي. تمام. في طبعا مستشعر البصمه هنا موجوده هنا تحت الشاشه هنا بالظبط مكان ما بحط ايدي كده. دي يعني مواصفات سريعه كده بوجه عام على ما نبقى نعمل بالتفصيل ان شاء الله، واداء الجهاز بتاعنا هيبقى عامل ازاي.
طبعا المتوفر الوان له ابيض واسود وبينك افتكر وازرق، فده اللون اللي معانا اللي هو السيلفر بتاعنا النهارده، اللي هو اللي احنا بنعمل له مراجعه دوت او بنعمل له فتح صندوق. شكل الجهاز اهو يا جماعه. طبعا ده زرار الباور اهوت، فوقيه على طول الزرار اللي بيعلي ويوطي الصوت. تمام. هنيجي هنا تلاقي السماعات اللي هي الودن اللي بيطلع منها الصوت اللي بتتكلم فيه المكالمات، وهنا السماعات السبيكر 3.5 مللي، وده المخرج بتاعها او اللي هو المدخل بتاعها 3.5 مللي ده، وده مدخل اليو اس بي للشحن. هنا مدخل الشرايح، طبعا شرايح الاتصال، وده المايك. ده الموبايل بتاعنا يا جماعه بشكل سريع كده. تمام. طبعا هو طبعا بيدعم الاوتو جي، نسيت اقول لكم يعني اليو اس بي بتاعه ده يدعم الاوتو جي كمان معاه. فهنبقى ان شاء الله نعمل فيديو تاني على فتح على مواصفات كامله للجهاز بعد ما نشغله، وهنشوف الاداء بتاعه من جوه ان شاء الله، وهنعمل له كمان مقارنه مع جهاز الاي 71 بعد كده ان شاء الله. فده كان فيديو النهارده، واتمنى ان يكون عجبكم. ونسيت اقول لكم يا جماعه سعر الجهاز حوالي 4500 جنيه في السوق المصري عندنا هنا في مصر، يعني في حدود 4500 جنيه، يعني ممكن يطلع 100 ينزل 100، لكن هو ده السعر بتاعه. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، وشكرا ليكم. استناكم الفيديو الجاي ان شاء الله مع التفاصيل بتاعه الجهاز الخطير ده. شكرا ليكم، السلام عليكم ورحمه الله.